ووصلني الموبايل من ابو جنه، وبعد معاناة اسبوع يلا وصلني. طبعا اسم الجهاز اسمه تكنو، هذا اسمه، بس طلعت مواصفاته باليوتيوب زين، يعني كلش حلوة مواصفاته. وهاي صوت ابو جنه، باعولها شلون مملعه، والله تخبل. يعني چبس اشتريته ب 11000 وبحث من وراه موبايل سعره 150000، شلون عقلية؟ بس والله استاهل، يعني الفيديو مالتي صعد 2,700,000. فنصيحة ظلوا اشتروا من هذا الشبس، بلكت الله يطلع لكم حرف الواو وتربحون سيارة. واي صانع محتوى راح يصور عن الشبس مال ابو جنة حيربح وياه موبايل، بس يصير الفيديو مالته مليون مثل ما ربحت اني. طبعا كمية الرسائل والناس اللي خابروني يريدون شبس، اخوان اني لا وكيل ولا عندي اي صلاحية ابيع شبس، اني فقط جبته من السوبر ماركت وصورت عليه ونشرته على حسابي، فبعد لا حد يتصل علي ولا حد يخابرني يدور من عندي شبس. تحياتي لكم. طبعا شكر خاص لابو جنة، طبعا هاي الهدية وصلتني والحمد لله، واشكرك جدا، تحياتي لك وربي يحفظك ان شاء الله. وهذا الفيديو اذا وصل مليون حط لي موبايل ثاني. تحياتي لك.